هسه واحد يدعم له كلب واحد، بس اني حظي خرا ادعم لي 4. ها ادعم لي 4، ذاك هو الاخ هناك. الساعة 2:30 بالليل. اطلع دائما لاربيلان، يعني على مود الوالدة تاخذ علاج جرع مال كيمياوي. دنيا ليل. لا تشوفوا هذا الشارع الجديد، يعني دنيا ليل اني شو اشوف؟ ها ما اشوف لك الا 6 7 كلاب بنص الشارع مقابلي مباشرة، يعني لا اقدر الزم brake بعد، لا هاي side سريع هذا. 4 عدل. ما ادري اني شفت كومة كلاب صاروا قدامي. شوف 4 كلاب عدل دعمت سيارة من قدام تفلشت. تمشي على 110، 110 كنت دا امشي، كنت دا احكي ويا والدتي، باوعت على عداد مالي 110 كنت دا امشي. هاي تفلشت هي السيارة.